تفضل. مرحبا. اهلا. استاذ واصف. ايوه. الله معك يا استاذ أهلاً واصف. أهلاً أهلاً أهلاً. كيفك؟ ان شاء الله بخير. خير الحمد لله. استاذ واصف، يعني معقول؟ شو خير؟ انت زلمة ادمي ومحترم والعالم كلها بتحكي فيك ومعروف صيتك وتاريخك شو هو. الله. تقبل هيك انت يا استاذ واصف؟ شو صار معك؟ هيك نشوف. شو صار معي؟ طلع انه فاتورة كهرباء 485,000. إيه؟ معقول؟ شو هي هيك الدنيا صلبطه؟ لحظة استاذ، لحظة لحظة، بدي لك شغله. شيء بسم البدن يا استاذ، شو بتقلي لحظة؟ مش بالضرورة يكون في شيء غلط. هلا معقول انت تكون صارف هالاشياء؟ لك كيف معقولة انا اكون صارف؟ تكون صارف، وما معقول. نحن عنا ليك رح اقول لك رسم بدل تاهيل محطوطة مزبوطه، رسم العداد مزبوط، مجموع الرسوم. هلا في هيدي الشطور هيدي شو بدك فيها، بس انت صارف هالقد يا استاذ واصف. عندك ما عندك air condition بالبيت يا خيي؟ ما في مكيف؟ عندي 4 مكيفات. طيب هيدي هي. شو عندك؟ ما عندك براد؟ عندي برادين. طيب وعندك تلفزيون؟ 4 تلفزيونات، بكل اوضة تلفزيون. وأضوية؟ وأضوية كل الوقت بيكونوا دايرين. عوضناك البركة. وغسالة ونشافة واللي بدك اياه. بس ما معقول يطلع هالقد. يا استاذ ما في هيدي، انا متاكد منها، ما عم بيصير في معنا اغلاط نحن من النوع هيدا. العداد حسب ما عم بمرك عم بيجي. لك يا استاذ واصف في شيء غلط. ما في شيء غلط، ما في شيء غلط. لك انا معلق على كهرباء الدولة. نعم؟ انا معلق على كهرباء الدولة، يعني عم بسحب من كهرباء الدولة، معلق تعليق براني. هلا قل لي رسم ساعة 27,000، بقول لك على راسي حقكم خذوه. بس على شو عم يجي علي هالمصروف وانا شايلف الكهرباء من برا؟ لا اذا معلق ما لازم يطلع ما إيه، شو فيك تعملنا هلا؟ ما في اعمل شيء يا استاذ. شو؟ ما في اعمل شيء، نزلت على الفاتورة بدك تدفعها. انا هيدي بدي اوصلها لاعلى المراجع. والله؟ ايه طبعا، بدي جرس الدنيا فيها. اعطيني هالورقه، لك اعطيني اياها. تفضل خذها. معقول؟ العمى شو ما كنت تنهبوا العالم نهب؟ والله ما بيصير هيك. 485,000. خليكي محلك شوي، خليكي خليك شوي، خليكي. ليه؟ خليك شوي، خليك شوي. بدي افتح الباب. Voilà. Wow، merci merci merci، شو مزوق. شو صار؟ سكرت الباب على اصبعك. لا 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 لا، سكرت الباب على اصبعك. لا ماشي ماشي. لا لا عن جد ماشي ماشي، بس ما سكرت الباب على اصبعك. لا ولو ما بعرف حالي. تفضلي. عن جد؟ ايه. ما في شيء يعني؟ لا لا ابدا ابدا ولا شيء. بس حسيتك انهزت. عادية عادية. على الاكيد؟ على الاكيد على الاكيد. يا قشط قلبي. Sorry. هذا هو المحل؟ لذيذ. من هون؟ Okay. تفضلي عدي، بس تفوت شوي على التواليت وبجي. بعد هون؟ ايه يلا يلا. لا طبشة ما بتقشعي. هاي حيتي. شو؟ سمعت؟ شو؟ ما سمعتوا للصوت؟ اي صوت؟ حدا صرخ من قريح قلبه. لا بكون بركي شيء على التلفزيون او شيء. مش انت يعني؟ لا ولا شو، ما بعرف حالي. طلبت شيء بغيابي او هذا؟ لا لا. شو نطلب؟ وين هو المتر؟ وين صار هذا؟ وينه يا؟ Ça va؟ Ça va ولا شو بعرف حالي.